السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز وإن أصابك شيء فلا تقل لو أنني فعلت كان كذا وكذا ولكن قل قدر الله وما شاء فعل فعند لو تفتح أمل الشيطان. رئيس الحفلة وأساتذتنا الكرام وزملائي في الدين، إني أريد أن ألقي أمامكم حول الموضوع التوكل على الله تعالى. يا أيها الهادرون، إذا خرج أحدنا من بيته ذاهبا لأمر من الأمور النافية فعليه أن يقول توكلت على الله، فإن الله يعينه ويسهل مطلبه في الخير. الآن أفسر लगाइए ना उसको उठा के उठा के ऊपर में माथा रे मारो लेकर के जाए ये क्या हुआ माथा खिला खा गया ना हो एक्शन कैसे कर वीडियो बंद करना है उसको एक हाथ दे दी नहीं के हाथ से करें क्या खतरा चलने वाला है। وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز وإن أصابك شيء فلا تقل لو أنني فعلت كان كذا وكذا ولكن قل قدر الله وما شاء فعل فعند لو تفتحوا أمل الشيطان. رئيس الحفلة وأساتذتنا الكرام وزملائي في الدين، إني أريد أن ألقي أمامكم حول الموضوع التوكل على الله تعالى. يا أيها الهادرون، إذا خرج أحدنا من بيته ذاهبا لأمر من الأمور النافية فعليه أن يقول توكلت على الله، فإن الله يعينه ويسهل مطلبه في الخير. الآن أفسر لكم معنى التوكل على الله. التوكل الاعتماد على الله تعالى مع فعل الأسباب والاجتهاد في العمل الصالح. وتوكلت على الله اعتمدت عليه مفتقرا إليه، والوكيل من أسماء الله تعالى هو المقيم الكفيل بأرزاق العباد والوكيل الحافظ. وإذا قال الناس حسبنا الله ونعم الوكيل أي كافنا الله ونعم المولى. يا أيها المستمعون الكرام، إن التوكل على الله عبادة وفرض على المؤمنين وصرفه لغير الله شرك. واعلموا أن التوكل يجب إخلاصه لله لأنه من أفضل العبادات وعلى مقامات التوحيد، بل جعله الله شرطا في الإيمان. قال الله تعالى وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. وكلما قوى إيمان العبد كان توكله على الله أقوى وثقته بالله أشد وحبه لله أصدق. وخلاصة هذا المقام أي مقام التوكل أنه على النفس المؤمن أن يتوكل على الله يعينه، أن يتوكل على الله في حياته مع الاستمرار في العمل والجد والنشاط. ثم لتعلم علم اليقين أن الله نعم المولى ونعم الوكيل، فهو يحفظنا بالليل والنهار وقد تكفل برزقنا ونصرنا على عدونا إبليس وجنوده ونهانا عن القول والكسل وعملنا بالسعي الجاد لما
ختاما من فوائد هذا الموضوع: أولا إن التوكل عبادة لله تعالى. ثانيا علينا أن نتوكل على الله ونعمل صالحا. ثالثا إن من يتوكل على الله يعينه ويكفيه. وصلى الله على نبينا محمد، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.